السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عاملين ايه في المطر ده؟ شوفوا المطر عامل فيه ايه. شوفوا المية قدام باب الشقة ازاي نازلة على السلم قدام باب الشقة ومغرقة لي الدنيا. لسه بقى ان شاء الله ايه، هشيل بقى وهمسح وهعمل ان شاء الله. ان شاء الله اما نطلع بقى نشوف الطيور بتاعتنا. نشوف الطيور بتاعتنا عاملين ايه في المطره دي، في ميه وقعت عندهم ولا لا، وايه، وهنشوف كده. ربنا يسترها يا رب. اما نشوف فيه ايه كده. دي قطتي اهي جعانين. شوف المطره، شوف المطره عامله ايه، شوف الميه. يا رب استرها يا رب. السطوح بتاعتي طول الليل هوا، طول الليل هوا ومطره. يا اختي شوفوا المطره، شوفوا الميه عامله ايه. الدنيا ملانه ميه، الدنيا ملانه ميه. انا ما نشوف جوه ايه عند الطيور كده. بسم الله، الله اكبر. اللهم صل على حضرة النبي. في ميه مع اني جايبه مشمع حطاه، بس برضو في ميه وقعت هنا. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف بقى عاملين ايه. اللهم صل على حضرة النبي. ونشوف ام الخير نفتح لها. تعالي يا حبيبتي انزلي، انزلي يا حبيبتي. تعالي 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 يا قط، تعالي يا حلو، تعالي يا حلو، تعالي تعالي يلا. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله. ما شاء الله قدامه ايام كده ويطلع باذن الله. يا رب اصلح الحال. فرخ البتماني البيض هنا اهي، بس موسخه الدنيا، مكسره تقريبا بيضه اهي ومديني. اختي انا لسه مصلحه لها الفرشه امبارح، حاطه لها قش نضيف ومصلحه لها الحته امبارح. البيض اهو متكسر تقريبا. الفراخ بتدخل على بعض اهي يكسروا البيض. شوف وسخ ازاي، مكسره بيض عليه وموسخاه. ما عادش اقدر طبعا انا اغسل ولا اعمل، لان واحد على اتنين ثلاثة أربعة خمسة، دول 10 بيضات اهم. ربنا يهديها بس وتنام عليه. وحلوين قوي دول. هنا ايه، هنا تقريبا ده فرخة البيضة، فرخة الهندي تقريبا كمان. يا رب عليك صلاح الحال يا رب، يا رب يا رب. نجيب لهم مية ونجيب لهم أكل ونرجع لكم إن شاء الله تاني. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. الفراخ ديت اهي، يا رب يسترها ما نزلش عندهم ميه ولا حاجه اهي. ربنا ايه يسترها ان شاء الله. التاني اللي المفرش التاني اللي اتخرم
ايوه نفرش الثاني اللي اتخرم يعني هنحط لهم وايه. بسم الله. اوضه الحمام وكنستها لهم ونضفتها لهم وخليتها زي الفل. علشان ايه؟ دي عشان الصب بتاع حاجات دي عشان الصب. وطبعا الحمام بيعمل، انا كان سالهم امبارح. الديك بياكل اهو. يا رب يطلع منهم حاجه ان شاء الله، يا رب يكون بينهم ملان كده. المره دي، المره اللي فاتت ما طلعليش الا فرخ واحد ومات، والله مات. بقيت زعلانه عشانه قوي. بس يلا قدر الله ما شاء فعل. اهو الحمام طبعا ببقى اجيب لهم على طول رافع مناعه وفيتامينات واملاح ومعادن. دايما بجيب واحط لهم يعني. بس ان شاء الله هبقى اصور معاكم وانا بحط مره ان شاء الله. انا حاطه لهم قريب اهو. فرخ الحمامه الرومانيه زهقت منها. كنت حاطاها في الخزانه علشان يطلع منها حاجه، ما رضيتش ابدا. كل ما تبيض الاقي بيضها فاضي، كل ما تبيض الاقي بيضها فاضي. قمت جايباها رميها هنا. هي دي بقى اهي الفرخه بتاعتها باضت اهي. فرخ الحمام يعني. ربنا يسترها يطلع ملان يا رب. يا رب يطلع ملان ان شاء الله يا رب. عامله لهم انا علقه هنا كده بيقفوا عليها. لما كنت قافله الشباك خالص فتحت لهم حته كده للتهويه، عشان الحمام اصلا حامل فيتامين سي، حامل فيروس سي، مش فيتامين سي ايه، حامل فيروس سي. عامه الحمام حامل فيروس سي، فلازم التهويه جيده عنده. علشان ايه؟ لا يعدي حد وهو حامله يعني عامه. ف مش مرض. هو الحمام، كل الحمام حامل فيروس سي. فالمفروض يكون عنده المكان جيد التهوية، متهوي جيد وكويس يعني. يكون فيه هواء ايه، بيمر فيه هواء رايح جاي، بحيث ان ايه المرض ما يعديش حد يدخله ولا يعدي حاجة تكون معاه. ايوه انا سمعت مرة يعني دكتور قال ان الحمام حامل فيروس سي. ايوه معلومة يعني سمعتها قبل كده. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا رب يا رب بارك لكل واحد في ماله يا رب. يا رب بارك لكل واحد في حاجته يا رب. وارزق المسلمين من حيث لا يحتسبهم يا رب. كل المسلمين يا رب. فانا دلوقتي بقى هنروح عند الطيور التانية، ونطلع نروح عند الطيور التانية نشوفها، ونشوف التيك الرومي عامل ايه. عشان السطح بتاعنا مية كله هنكنسه. السطح كله مية اهو، هكنسه وهنضفه وهوريهولكم ان شاء الله بعد ما اكنس كده واشيل المية دي خالص. الشمس طلعت اهي، طلعت يا محلى نور. الله عليها، طلعت بعد ما ضحكت علينا طول الليل. طول الليل بتمطر وهوا وهوازع ورعب بقى، رعب. اي والله. شوف الفراخ الحزينة الصغيرة دي، نيلة عليها نيلة. شوفوا مكعبرين ومدعبلين ومكشين، لابسين جاكيتات اهو. اهو لبسوا جاكيتات الشتاء. اهو مسرجة لمبة وفرشة وكنسة وعاملة وحاطة مش عارفة ايه وايه. اهو هو ده سبب الكيلو العلفة اللي انا جبته عليه كلور، هو اللي دمر لي الدنيا. لسه لغاية الان بيموتوا منه.
أمم. أهو. أهو. يلا ربنا يسترها يا رب، ربنا يسترها. يفعل الله ما يشاء، اللي يفضل بقى منهم يفضل، لان يعني الواحد بجد زهق منهم. غلبنا علاج وغلبنا كل حاجة ما. يلا اهو. يلا نشوف الديك الرومي بتاعنا، نشوف الفراخ الهندي. شوفوا ام الخير نامت ولا عاملة ايه. اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. اهو القطة، شوفوا القطة باركة في قلب الحلة. سابقة البطة اكل، والتانية ايه اهي ياكلوا. يرزق من يشاء بغير حساب، سبحان الله. كان رزقها عندي. ام الخير نامت اهي، ام الخير نامت اهي. يلا يا حبيبتي نامش، ربنا يبارك فيك يا رب، ويبارك في اللي يطلع منك. نقعد شوية جنبهم عشان اجيب لهم شوية ردة. شوفوا المشمع تقريبا اتخرم وبيسقف مية اهو. زعلانة انا قوي، بس يلا قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله. هي متبربخة مصبوبة فوق السدد، بس اتفلقت من نصها، ما فالمية بتيجي بتقوم نازلة من عند الفلوق اللي هي اتفلقتها دي. يلا الحمد لله. هنكنس بقى وننضف ونمسك الحاجة دي اللي وقع عليها المية دي نشيلها وننضفها ان شاء الله، ان شاء الله. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد. صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ده الديك الفاتماني اهو، ما شاء الله عليه، يا رب احميه ان شاء الله. دي الفرحة اللي بادت لي امبارح والنهارده، بادت بطين اهو، ما شاء الله عليها. يا فرحتي، هي جميلة. الديك الهندي هذول الفرختين اللي عندهم كانوا 5 فراخ، وواحدة ماتت منهم اللي هم البلدي، وفضل الأربعة مع الفرختين الهند والديك بتاعهم، والديك الفاتماني والفرخة بتاعته اللي أنا كنت جايباهم من أم شهد. هم اللي دول فضلوا عندي بقى. والديك الرومي ده برضه كنت جايباه من أم شهد، كنت جايباه كتكوت صغنطوط هو والفرخة بتاعته، ما شاء الله. كنا في آخر الشتاء اللي فات. أيوة أهو. وكنت جايبة معاهم الفراخ البراهم. أيوة مات منهم شوية ودول فضلوا الحمد لله، الحمد لله. أهو. يلا تعالوا بقى ننضف السطح ونشوف هنعمل ايه. يلا كده خلصنا اكل الطيور، خلاص نقفل عليهم بقى. قفلنا عليهم. يلا بقى ايه، نمسك السطح ده بالمساحة، نسحب كل ده وننضف عشان ينشف ان شاء الله. يلا اخلص وهوريكم بعد ما اخلص ان شاء الله. انا كده خليت السطح زي الفل اهو، ما عادش عليه ولا نقطة مية ولا اي وسخ اهو اهو.
اهو زي الفل. ده اهو دلوقتي ولميت الكنسة اهي في الزبالة كلها اللي كانت على السطح لميتها في الشكارة. لو نزل اي مية المية تنزل تجري على البلاعات على طول. وده قش، بلتين قش حطاهم مغطياهم بمشمع، لو احتجت اي قش الفرشة ولا حاجة بقوم حطها عليه. ودي شوية خشب اهوتي حطيتهم فوق البال اهو. ده الشارع كله مية طبعا، الدنيا بتمطر طول الليل، طول الليل بتمطر. وده المعيز اهو بياكلوا في الخشب. المعيز ده بتاع جيراننا. في واحد جارنا بيجيب خشب، بيقطع خشب ويجيبه يحطه قدامنا كده، فالمعيز الخشب اخضر، فالمعيز بيقشره وياكل القشر اللي عليه. شوفوا داخلين في قلب الخشب داخلين في قلب الخشب وبياكلوا. الشجرة بتاعتنا وده البحر جميل جميل، والسما جميلة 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 جميلة. الله الله، سبحانك يا الله، سبحانك يا رب جل شأنك. البحر بلون السما، والبر التاني خضرة جميلة، الدنيا جميلة جميلة جميلة. الله، وبرد برد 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 موت، برد تلج تلج. العزة لله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وكده بقى خلصنا الفيديو معاكم، وندخل نبص على الفراخ كمان مرة شوية كده. الفراخ اللي هي في الأوضة دي أها. اللهم صل على حضرة النبي، يا رب ابعد عنهم الوحش يا رب يا رب. أها أها، العزة لله. أها أها.